أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. الثقة في النفس، موضوع الثقة في النفس غادي نشوفوه من بعد بواحد الطريقة مبسطة، ولكن اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطريقة عجباتني في كتاب قوة التفكير الطموح باش تكسب ثقة في راسك، وهي تمثل على راسك. واخا انت كتحس براسك ما تيقش في راسك، دير بحال انت هو اكثر واحد كيثيق في راسو، وشوف الناس اللي قرابين ليك اللي تيقين في راسو مزيان واللي دير بحالهم. من مظاهر الناس اللي كيكونوا كيتيقوا في ريوسهم، كيشوفوا فيك في عينيك ملي كيدويو هما الاولين في الاجتماع ولا القسم، كيمشيو في اغلب الاوقات بالزربه وقاصدين محليين في حالتهم، كيجلسوا لقدام، الهضرة ديالهم واضحة ومفرزه. الى الواحد قلد هادشي راه بشوية بشوية كيكتسب الثقة في النفس، حيت هي مجرد عادة كتكتسبها مع الوقت. وإلا بقيتي كدير في راسك بحال التايق، غيجي داك النهار اللي ما تكونش فيه كتمثل، ولكن حيت انت تايق في راسك ديال بصح. شكرا لكم على المشاهدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.